على المغرب وحكيمي ديما المغرب. حنا مفتخرين بزاف بالمنتخب ديالنا. صراحة انا هنا اليوم باش نشجعهم، حيت حنا فرحانين بهم ورافعين راسنا بهم بزاف. داروا واحد المجهود كبير، ولكن للاسف الظلم ظلمونا، ولكن الحمد لله حنا مفتخرين بهم. ديما مغرب، ديما مغرب. كاع اللعابه لعبوا مزيان، حنا مفتخرين بهم بزاف. وصراحة انا كمغربيه كنفتخر بهذا الشيء ورافعه راسي. كنا في الاول كتقول شي حد مغربي كيقول لك شكون مغربي، كاع ما كيعرفك. دابا كلنا كيعرفوا شكون هو المغربي الحر. تقول لهم انا مغربي كيقول لك you're the Moroccan، كيعرفونا دابا. فانا مفتخره بزاف وكنشكر المنتخب ديالنا بكل عضو فيه. صراحة رفعوا لينا روسنا حنا العرب وحنا الافارقة، وشكرا بزاف ليهم. برافو زياش، برافو حكيمي، برافو سوبرمان، ديما مغرب. الاخوان الاخوات، الشعب المغربي اليوم كله فرحان من اجل المنتخب وصل النصف النهائي، وحنايا شرفونا الاسود مزيان. تحية للمغاربة، تحية للعرب، بصفة عامة اليوم فرحانين لان الركراكي وليداتو تفرقه ما غلباتو. الشعور ديالنا راه حنا تنعبروا عليه من خلال خروج ديالنا في الشوارع المغربية ومدينة الرباط. تحية كبيرة للمنتخب ديالنا المغربي. المغرب ربح الماتش، المغرب ربحنا بزاف وفرحانين بزاف، كنا فرحانين، وحنا بغينا نجيو نشوفوا حكيم وزياش وبونا كل شيء، كل المغاربة. حنا جايين من سلا باش نشجعوا المنتخب الوطني ديالنا اللي شرفنا وشرف الامة العربية ووحد الامة العربية وشرف المغرب، والله يكثر حسادنا. وحنا فرحانين بزاف، حنا فرحانين بزاف، وشكرا للمنتخب الوطني. وكنديو هذا النصر المربع الذهبي اللي وصل للمنتخب المغربي لسيدنا، الله ينصرو، الله ينصر سيدنا. عاش الملك، عاش الملك، الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، الله ينصر المغرب، الله ينصر الامة.